فتة كوارع ولا أطيب. بنجهز المكونات، بنجيب الخبز الحمام أو الخبز الفرنجي، بنقطعه وبنتركه نص ساعة لحتى ينشف. بنضيف عليه معلقة كبيرة من السمنة البلدية وفلفل حار ورشة كمون صغيرة وملح. بنحضر مرق الكوارع، بنحط على النار لحتى تغلى، بعدين بنضيفها فوق الخبز. بنضلنا نضيف شوي شوي لحتى يطرى الخبز تماما تماما. بعدين بنحط الخبز في طبق التقديم. أنا حطيت الرز اللي زاد من حشوة الكرشات، سلقته وحطيته طبقة كطبقة تانية. نجهز لصوص اللبن. بنضيف على اللبن رشة ملح وطحينية كمية قليلة، ليمون قد ما بتحبوا ليمون بتضيفه، وفلفل حار وتوم حسب الرغبة. بنخلطهم كتير منيح، وبإمكانكم تخلطوهم على الخلاط. بنضيفهم فوق الرز. بعدين بنجيب السمنة البلدية بنقلي فيها الصنوبر، ويا عيني على طعم السمنة البلدية مع الفتة، عن جد رح تعلقوا في طعمها، بتشهي. لا تنسوا تزينوها بالبقدونس، وألف صحة وهنا.